مالك يا محمد؟ مالك يا محمد؟ فين؟ ماله ده فين؟ مالك يا محمد؟ بالراحه بس استنوا يا عم، استنوا انت يا عم خرع، ما تستنوا. يا عم ايه بس بالراحه، في ايه؟ عايز ايه؟ ميه، عايز ميه؟ اجيب له ميه. استنى، في ولا استنى بجيب له. بس وقفوا كده، اديني وش ميه. مفيش ميه. بص هات ميه انت من على الزير يا ابني، هات من على الزير. معايا بس. مالك في ايه؟ في ايه؟ عندك ايه؟ عايز ايه؟ شويه ميه مص النبي، في زيرو النبي، بس شويه ميه. ايه طب قول لي. مش عارف شويه ميه بس، شويه ميه من على الزير كده بس لو سمحت، شويه ميه من على الزير النبي. استاذ معلش بس استنوا معانا كده. ايه في ايه؟ حاسس بايه؟ فين؟ ماله في ايه؟ الف سلامه. عطشان والنبي في زير هنا اهو. بس تعال نشوف، تعال شوف في زير هنا كده. شد كده. عطشان ميه، هات له ميه. بق ميه بسرعه، ايه ده؟ مالك يا استاذ؟ يا عم انت في ايه؟ عطشان هات له ميه بسرعه ميه. هات له ميه. ابويا مات من 10 سنين. ايوه وافتكرته دلوقتي عايز اشرب. هات له ميه. هات ايدك كده. مالك يا عم؟ في ايه؟ يا عم مالك؟ عايز ميه. جيب له ميه. استنى اجيب له ميه. استنى اشرب يا عم الحاج. قول له فاضي. استنى. هات ميه بالزيت والنبي. هات ميه بالزيت.